الله الله تعالى ثم أوحينا إليك أن أتبع ملة إبراهيم حنيفا وإذا ذكر في شأن إبراهيم من عن ملة إبراهيم إلا من سفيها نفسه وإذا في شأن ذكر اللَّهِ أو القاسم الله عز وجل رحمة عليه في تفسيره أمر الله نبيا إبراهيم الصلاة والسلام كما ذكر في القرآن الكريم إنا أول الناس إبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي على أهد أمته للأبدية بشأن هذا الصفر والجموس والإبل لإحياء سنة إبراهيم عليه السلام وبها التقرب إلى الله أنتم تعلمون تعرفون إذا هذه هي قصة طويلة التي متعلقة بذنب إسماعيل عليه السلام هذا بلاء عظيم أن الله سبحانه وتعالى ابتلى نبيه ابراهيم عليه الصلاه والسلام على سته ممكن اطلعه محاربة الأبيب لوه وإقاب النار وبتعطي الولد وفي محاولة المالك عند الله على سودة الحرام وبذل الولد إسماعيل عليه السلام يتعين عز وجل قبل أن على الأرض وتخذيبوا بها نفسا روح الترمزي وإذا قال النبي صلى كل شعرة عسى روح ما شاء التقرب إلى الله تعالى بها إجاء السنة النبي إبراهيم عليه السلام إني أرى في المنام أن أنظر كما ما ترى قال يا بني فلما توما ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم أتى الله للجابرين وناديته أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المفسدين إن هذا لهو البلاء المبين وقضيناه بذنب عظيم وتركنا عليهم إلى أرضهم سلام على إبراهيم. أبي السيد عظيم وهو أعلم خليفة السالم بن الله تعالى أجمعين وعلى رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدات النساء الجنة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عميه صلى الله عليه وسلم المعظمين عنده وعند الناس من الشهداء بهود رضي الله تعالى عنه عباس رضي الله تعالى وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الأحياء والأموات اللهم انصر من محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم اللهم تقبل ضحايانا اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل صدقاتنا على الدنيا وعذاب الاخره وبخاصه اللهم احفظنا دولتنا بنغلاديش اللهم ارحم المسلمين في العالم كلها واغفر من قبل محمد صلى الله عليه وسلم لنا الله. الله ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولا الله تعالى اعلى واعظم واكبر سبحان الله لك سبحان الله العظيم يا رب لك الحمد كما ينفع لجلال واستقام لسلطانك زاد الله ان محمدا ما هو احدث اللهم آمين اللهم آمين لن ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا فترحمنا لنكونن من الخاسرين وربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار